اللهم لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نستعين بك، نستعين بقوتك وقدرتك وجلالك وأسمائك وكلماتك في فتح أبواب مغلقة لا يفتحها إلا أنت، في فتح أبواب مغلقة لا يفتحها إلا أنت، في فتح أبواب مغلقة، في فتح أبواب مغلقة، في فتح أبواب مغلقة، في فتح أبواب مغلقة لا يفتحها إلا أنت، في تدمير عقد كبيرة، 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 عقد كبيرة، في تدمير عقد كبيرة لا يدمرها إلا أنت. لا حول ولا قوة إلا بك، لا حول ولا قوة إلا بك، لا حول ولا قوة إلا بك. في فك قيد لا يفكه إلا أنت، في فك قيد لا يفكه إلا أنت، في هزيمة جمع، في هزيمة جمع، في هزيمة جمع لا يفرقه ويهزمه إلا أنت. اللهم أنت ربنا، عليك توكلنا، عليك توكلنا، عليك توكلنا، عليك توكلنا، عليك توكلنا، عليك توكلنا، عليك توكلنا في حل كل عقدة على العمل، في حل كل عقدة على العمل معقودة عقدوها على العمل، عقدوها على العمل، عقدوها على العمل، عقدوها على العمل، عقدوها، عقدوها على العمل، عقدوها على العمل. تحل بسم الله، بسم الله القوي، بسم الله العزيز، بسم الله القهار، بسم الله القهار، بسم الله القهار. تدمر كل عقدة عقدت على العمل، عقدة كبيرة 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 كبيرة، عقدة كبيرة عقدوها على العمل، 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 عقدوها على العمل. والذهاب والخروج للعمل عقدوها على العمل، والذهاب للخروج والعمل عقدوها على أصحاب العمل، عقدوها على أصحاب العمل، عقدوها على أصحاب العمل، عقدوها على العمل. تحل بسم الله، تحل بسم الله، تحل بسم الله، بسم الله وبجلاله. تحل كل عقدة، تحل بقدرة الله بعزته، تحل بقهره، تحل بقهره، تحل بكلماته، تحل بسم الله. عقد معقودة، عقد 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 معقودة على العمل تحل كلها بسم الله. عقد معطلة، عقد معطلة، عقد معطلة، عقد معطلة، عقد معطلة، عقد معطلة عطلت عن العمل، عطلت عن العمل، عطلت عن العمل. تحل بسم الله، تحل بسم الله، تحل بسم الله. يا ربنا يا ذا الجلال، اللهم إنك تعلم ما في هذا الجسد من عقد وعيون اجتمعت واشتركت، اجتمعت واشتركت وتغذت وتقوت لتعطيل العمل. دمرها كلها يا رب، دمرها يا رب، دمرها يا رب تدميرا. بسم الله. سيهزم الجمع ويولون الدبر، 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 سيهزم الجمع، سيهزم الجمع ويولون الدبر. شياطين مجتمعة لتعطيل العمل، شياطين مجتمعة لتعطيل العمل، لتعطيل العمل. تفرق، تدمر بسم الله، تبعد بسم الله. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. شياطين مجتمعة، شياطين متعاونة لتعطيل العمل. خدم الأسحار أعانوا خدام الأسحار، يفرقون ويبعدون بسم الله، يفرقون ويبعدون بسم الله، يفرقون ويبعدون بسم الله. أثروا على العمل، أثروا على أصحاب العمل ومن توسط للعمل. شياطين مجتمعة لتعطيل العمل، تفرق وتبعد بسم الله. عقد وعيون، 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 عقد وعيون. أثرت على العمل، تخرج بسم الله. عيون عطلت العمل، عيونا عطلت العمل، عيونا عطلت العمل، عطلت العمل، عطلت العمل، عطلت العمل. تجمع بقوة الله، بقوة الله من الجسد تجمع. عيون متخفية متحصنة، عيون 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 عيون، عيون محبوسة، عيون مربوطة عميقة كبيرة. تجمع كلها، تجمع كلها، تجمع كلها، تجمع وتخرج بقوة الله، بقدرة الله، بعزة الله، بجلال الله، بأسمائه، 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 بكلماته، بأسمائه وكلماته. إلى كل عين، إلى كل عين في هذا الجسد، إلى كل عين قديمة، إلى كل عين جديدة، إلى كل عين متجددة، إلى كل عين من إنس أو جان، إلى كل عين في هذا الجسد أن تسمع وتطع وتخرج بسم الله. تخرج سراعا، تخرج سراعا، تخرج سراعا بسم الله، تخرج سراعا، تخرج سراعا، تخرج سراعا بسم الله، تخرج بقوة الله، تخرج سراعا بسم الله. يا عين اسمعي وأطيعي، اخرجي بسم الله، اخرجي بسم الله، اخرجي بسم الله، اخرجي بسم الله. تخرج العين وآثرها، توابعها، حراسها، يخرجون بسم الله، يخرجون بسم الله، يخرجون بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، يخرجون بكلمات الله. عيونا عطلت عن العمل، عطلت العمل. عيونا على المهنة، على المهنة، على المهنة، على المهنة، على المهنة والوظيفة. عيونا على الوظيفة، على الوظيفة، على الوظيفة. عيونا منعت من الاستمرار في المهنة والوظيفة، عيونا منعت من الثبات والاستقرار في العمل، عيونا منعت من الثبات والاستقرار في العمل. تجمع وتخرج بسم الله. عيونا منعت من تطوير العمل، عيونا منعت من النجاح في العمل، من جمع عمل مع عمل. عيون حاسدة حاقدة، تجمع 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 وتخرج بسم الله. عيونا على التمييز في العمل، على التمييز في العمل، على مهارة اللسان في العمل، على مهارة اللسان، على مهارة اللسان، على مهارة اللسان في العمل، على مهارة اليد، على مهارة اليد في العمل، على التمييز في العمل، على القبول عند أصحاب العمل، على القبول عند الزبائن، على القبول، على القبول، على القبول عند الناس، على القبول عند الناس، على القبول عند الناس.